اضطراب الكابوس هو عبارة عن أحلام مزعجة بترتبط بمشاعر سلبية مثل القلق أو الخوف. وهناك عدد من الخصائص اللي بتميز الكوابيس، إنه الأحلام تبدو فيها واقعية وحقيقية، كما إنه الشخص بيشعر بعد الحلم بالانزعاج والخوف والتوتر والقلق والاشمئزاز، بالإضافة إنه محور وقصة الحلم بتكون عن تهديدات لسلامة الشخص وحياته. وخلال الحلم يشعر الحالم بتسارع في نبضات القلب، كما انه يشعر بالتعرق، بالاضافه الى تذكره لبعض تفاصيل الكابوس عند الاستيقاظ. ويواجه الحالم عاده مشاكل في العوده الى النوم مجددا بعد الفزع او الاستيقاظ من نومه. وهناك عده معايير لاعتبار الكوابيس والاحلام المزعجه اضطرابا، ومن هاي المعايير تكرار حدوث الكوابيس والاحلام المزعجه بشكل متواتر، وايضا شعور الفرد المستمر بالضيق والانزعاج والقلق خلال اليوم، مما يؤثر على أدائه لمهامه اليومية. كما أن الفرد يواجه مشاكل في الذاكرة وفي التركيز، وأيضا عدم قدرته عن التوقف عن التفكير في مضمون الأحلام. ويشعر الفرد بالحاجة المستمرة إلى النوم خلال ساعات النهار، مما ينعكس عليه سلبا، وذلك عند تنفيذ مهامه اليومية المهنية والاجتماعية. بالإضافة إلى ظهور مشكلات سلوكية مرتبطة بالخوف من النوم أو الخوف من الظلام، أو حتى مشكلات مرتبطة بساعات وتوقيت النوم. وتحدث الكوابيس نتيجة عدد من العوامل. أولا الإجهاد والقلق المرتبط بضغوطات الحياة اليومية مثل مشكلات في المنزل أو العمل. ثانيا الصدمات، وتظهر الكوابيس عادة بعد تعرض الفرد لحدث صادم، وبالمناسبة الكوابيس أحد أعراض اضطراب ما بعد الصدمة. ثالثا الحرمان من النوم بسبب عدم الحصول على قدر كاف من الراحة، أو بسبب عدم انتظام مواعيد النوم. رابعا قد تكون الكوابيس أحد الآثار الجانبية لبعض الأدوية. وخامسا بسبب سوء استخدام المواد الكيميائية كالمخدرات أو الكحول. سادسا ترتبط الكوابيس ببعض الاضطرابات النفسية والمشكلات الطبية الجسدية. سابعا قراءة الكتب أو مشاهدة الأفلام المرعبة وخصوصا قبل النوم. تعتبر الكوابيس اضطرابا إذا كانت تسبب للشخص توتر وقلق، وهذا التوتر والقلق يؤثر على أداء مهامه اليومية والاجتماعية والمهنية، بالإضافة إلى عدم قدرته على الحصول على قدر كاف من الراحة ومن النوم. وللتشخيص يقوم الطبيب بعمل فحص جسدي للمريض لحتى يعرف إذا كان هناك مشكلات طبية جسدية ذات صلة بهاي الكوابيس. ويناقش الطبيب أعراض وسلوكيات النوم مع المريض. ويقوم الطبيب أيضا بعمل دراسة للنوم، وذلك عن طريق اختبارات النوم، لحتى يكون أكثر دقة في التشخيص، ولحتى يعرف إذا كان هناك اضطرابات أخرى مرتبطة بالنوم ذات صلة بهاي الكوابيس. أما بالنسبة للعلاج فهناك علاج طبي إذا كانت مشكلة الكوابيس مرتبطة بمشكلة طبية ذات صلة، وهناك علاج نفسي إذا كانت مشكلة الكوابيس مرتبطة بمشكلات وضغوطات نفسية، بالإضافة إلى العلاج التخيلي الاسترجاعي والعلاج الدوائي. بتمنى نكون قدمنا محتوى مفيد وممتع. دمتم في أمان الله وحفظه ورعايته، والله يعطيكم العافية.